أنا كنت حاسس إني رح ألقطك هون. كلمة تلقطني مو حلوة بحق وحدة مثلي. لأنك ما عم تحكي معي بنوب وما عم بقدر شوفك كمان. بعد الحريق ما قدرت أعرف عنك أي شيء توليد. يعني بفهم منك إنك كنت خايف علي عن جد؟ مو مصدق. والله اشتقت لك. وإنتي ما اشتقتي لي؟ لا تكون زعلت. انت لوين نازل؟ ركاب سيارتك. تصبح على خير. معقول وصلك وما تعزميني على فنجان قهوة؟ رح حاكيك بصراحة، أنا تعبانة اليوم ومالي لك. لوين؟ أنا إلي شهر عم حاول إني شوفك. قلت لك تعبانة. يلا بقى تولي، والله اشتقت لك. حاسة رح تبكي بعد شوي. توليب؟ أنا صار لي زمان عم بستناكي هون. مليت وكنت رح اروح. ليش تأخرتي؟ حياتي نسيت اني موعدتك. السهرة كانت حلوة كتير ويمكن تقلت. وصديقي ما قبل يتركني لحتى يأمن اني وصلت على البيت. وانا بتشكرك من قلبي على التوصيل. واجبي. أنا كمان بتشكرك. الطوق. ايه هاد هو. قلتي لي انك ضيعتي. وانت شو بيهمك اذا كان ضايع ولا لا عمر؟ كل هالسنين ما نسيت الشيء اللي صار توليب. لساتك لهلأ متضايقة مني؟ ليك